انا زعلان جدا ان انا هتكلم النهارده مع ناس ما كنتش احب اتكلم معاهم. عارفين مع مين؟ مع الكذابين. نفسي تبطلوا كذب. الواحد بيتعب يعني بيعاني منكم قوي، سواء إن كنت راجل او ان كنت واحده ست او ان كنت بنت. بطلوا كذب. بدل ما تبذلوا مجهود كبير جدا في كذبكم علشان تبرروا اعمالكم اللي مش كويسه للغير، طب ما تمشي دغري واتكلم. لازم تعرفوا ان حبل الكذب قصير. مهما عملت ومهما طولت في كذبك هتنكشف في يوم من الايام. ليه الكذب؟ ليه؟ امشي بصراحه، امشي بسلاسه عشان تبقى ماشي في دنيتك مرتاح. الدنيا مش مستاهله لا كذبه ولا وعد ملوش لازمه انك مش هتقدر تقوم بيه او مش هتقدر توفي بيه. تكذب ليه؟ يا ريت كل الكذابين سواء واحد ولا واحده، ذكر او انثى ايا كان النوع، يا ريت كلنا نفكر واخرة الكذب ايه. اقف كلم نفسك كده في المرايه، اخرة الكذب ايه؟ مش هيوصلك لاي حاجه. امشي بصراحه، امشي بصدق، امشي ريح نفسك عشان تريح اللي حواليك. ان كنت عاوز ترتاح ريح اللي حواليك، ما تريحهمش بالكذب، بالصدق. محدش هيمسكك من رقبتك ولا حد هيخنقك. الصراحه مفيش احسن منها. الصدق هو اسهل طريق لراحه البال. ليه؟ لانك بتتعامل بشفافيه. هتقول لي الناس مش عاوزه الشفافيه. لا، الناس عاوزه الشفافيه، والناس الملاوعه بناقصها. وابعد عنها عشان تخلي بيتك وحياتك نظيفه. عيشوا حياه طبيعيه، مارسوا حياه بسلاسه ما فيهاش كذب. اتكلم بتلقائيه، اتكلمي بتلقائيه. نوروا بيوتكم بالصدق، نوروا بيوتكم. شكرا لكل الصادقين، واشكر الكذابين اللي ناويين يتوبوا ويرجعوا لنفسهم قبل اي حد. السلام عليكم.